الصابرين. أذكر قصة، وقبل أن أذكر القصص المعلومة لكم، يوسف، موسى، إبراهيم يذبح ابنه، محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام يهاجر من هذه الأرض وهي أحب البلاد إليه، ويصبر ويعود إليها ويصبر. إنه الصبر. أحبابي، أذكر أن رجلاً خرج أبناؤه، له من الأبناء 11 ومن الزوجات زوجتين، خرجوا في سيارة واحدة يقود بهم ابنه الأكبر، هو خرج في سيارته منفرداً. أتى للرياض، لحقت به الأسرة لأنهم قد دعوا إلى وليمة عرس في الرياض. وعندما توجهت الأسرة كاملة غلقوا أبوابهم، أتوا للرياض، وفي طريق الخرج القديم عند منعطف لا يرى من كان خلفه يتجاوز الابن بسيارته، فإذا أمامه سيارة نقل كبيرة، فتدخل الأسرة تحت سيارة النقل فلا يخرج منها أحد، ويموت له 11 ابن وزوجتين، 13 نفس، انقطع كل أثره وما بقي من ذريته. البيت الذي خرجوا منه والله ما عاد منهم أحد، عاد يتصدق ببقية اللعب والأبناء والثياب. أتاه الخبر بالهاتف، كان واقفاً، وقيل له: أحسن الله عزاءك في كل ذريتك. مصيبة، مصيبة. بعضنا لو تصورها أنها عليه لربما بات فيه بعض الخلل، ولربما انتقض منه بعض معاني الإيمان في قلبه. كان واقفاً فجلس، ضم رأسه وقال: الحمد لله، اللهم أجرني في مصيبتي واخلفني خير. ثم التفت إلى أبناء عمه وقال: لا أستطيع أن أصلي عليهم، ولا أستطيع أن أرى 13 قبر بين يدي، لكني راض بما وهبني الله، بما أعطاني الله. هو أخذ، كيف أعطاك؟ قال: هو وهبني، ابتلاني، وسأذهب إلى بيته العتيق هنا لأرى أمامه وعند بيته. ركب سيارة أجرة، قال: لا تتبعوني. أتى إلى مكة، أتى للبيت العتيق، تعلق بأستار البيت، وهناك رفع العين الدامعة، والكبد قد ذابت، والقلب قد تفجر فيه الأحزان، لكنه تماسك، وانفجرت دموعه، وارتفع دعاؤه: يا رب أخذتهم لتسمع ما أقول، لك الحمد على ما أخذت، ولك الحمد على ما أبقيت. اللهم كما ربطت على قلب يوسف وربطت على قلب أيوب، فاربط على قلبي يا رب، أعوذ بك أن يسلب الشيطان مني رحيق الإيمان. اللهم لك الحمد على كل حال. جاور البيت العتيق شهراً يشرب من زمزم، وكلما نزلت دمعات عينه تذكر الزوجات، تذكر الصغار، تذكر أحد بناته متزوجة وفي بطنها كان حمل. كل الأسرة رحلت. عاد بعد شهر إلى البيت ليتصدق باللعب ويتصدق بالثياب، ويجدد من جديد. بعد سنة يتزوج، وها هو له 6 من الأبناء بعد رحيل أسرة كاملة. الصبر مفتاح من مفاتيح جنات النعيم. الصبر هو نداء الملائكة كلما دخلوا على أهل الجنة، يدخلون عليهم من كل باب: سلام عليكم بما صبرتم. ولذلك كلما ازداد الإيمان ازداد البلاء وارتفع الصبر عند المؤمن، وكلما قل الإيمان تجد أن بعض الناس إيمانه به دخل. مر الحبيب على عجوز تبكي ابنها، فقال لها: يا أمة الله، لله ما أخذ وله ما أعطى، وكل يوم هو في شأن، له ما أعطى، تبكين على موهبته، ولكن يجب أن يكون القلب مطمئناً على أخذه، فإن العبد عند الأخذ والإعطاء عبادة واحدة: الحمد لله. ولذلك قصور الجنة في الجنة تسمى قصور الحمد. لمن رضي يوم أن أخذ منه، وكان قد شكر يوم أن وهب. قال: يا امرأة، لله ما أخذ. قالت: اتركني، ما أصبت بمصيبتي. ما عرفته صلى الله عليه وسلم. فلما أخبروها أن ذاك هو رسول الله عليه الصلاة والسلام،
ذهبت خلفه تسعى: يا رسول الله ما عرفتك، ما علمت أنك أنت، امتلأت عيوني دمعا وقلبي حزنا. قال: ارجعي، إنما الصبر عند الصدمة الأولى. ذهب الأجر، وما ذهب الأجر إلا عندما أتى الشيطان لسلب الحسنات منك. ولذلك هي 7 أيام. المؤمن الحزن غالبا 7 أيام. المؤمن في اليوم الأول يفعل ما يفعله الجاهل في اليوم السابع. بعد 7 أيام تجف الدموع، ولربما يقول الإنسان الحمد لله، لكن بعد ماذا؟ بعدما رحلت أجور كالجبال بسبب أنه ما ربط على قلبه وما وطن نفسه على الرضا بالقضاء والصبر الذي هو مفتاح الجنة. إذن الإيمان نصفان: نصف صبر ونصف شكر. بل أحبابي، إن المؤمن في الحياة يستصحب الصبر في جميع مناكبها، وأن تسعى في الأرض لا بد أن تصبر. لاحظوا الصبر عند الغضب، الصبر لأنك لو لم تصبر لربما غضبت وجنيت. الصبر على الصيام، لماذا تصبر؟ حتى تؤجر. الصبر عند مقابلة الأعداء لأنه الجنة، فلو فررت وتوليت من الزحف لارتكبت كبيرة. الصبر في الكرم لأنه نقيض البخل. وهكذا تجد أن الحياة كلها بوابة الأعمال فيها صبر. الصبر هو الذي يسيرك إلى الله، فإذا نفد المعين من الصبر من قلبك استوحشت الحياة. المرضى النفسيين، مرضى الهم، المكتئبين، المرضى على وجه الأرض جميعا، لماذا يفترق إنسان عن آخر؟ بعضهم صبر فتلذذ بالعيش مع وجود الغم والهم والدين. أليس معظم الناس مديونين ولا لا يا أحبابي؟ يقول واحد: لا تذكرنا تضيق صدورنا يا شيخ. ما خلا إنسان من الدين وتعلق حقوق الخلق. طيب يا أخي الحبيب، بعضنا شيب رأسه من التفكير في الدين، وما فكر في خلاص من الدين بالانكسار أمام الله. أنا في مطار جدة جايكم هنا، اتصل علي رقم فرددت عليه، والله لا أعرفه. قال: يا شيخ أنا مهموم مريض وعندي وسواس ومسحور ومديون ومفصول. ايش رايكم في هالمصائب كلها تجمعت في بدن واحد؟ فلزمت أستغفر الله، ولزمت الفاتحة، ولساني لا يفتر عن قولي لا حول ولا قوة إلا بالله. والله شفيت وقضي ديني والآن في وظيفة. والله يا شيخ ما زدت عن قول لا حول ولا قوة إلا بالله. سمعت شرحها، تدبرتها. بعضهم يقول لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة، بس لكنه لا يعرف معناها. ما الحول بيد من؟ القوة بيد من؟ إليه نرجع إلى من بيده مفاتيح الفرج؟ من الذي إذا طرق بابه فتح؟ من السميع؟ من البصير؟ من الملك؟ من الغني؟ هو الله. انكسر ببابه، لا يبقى عندك من همك إلا ويتفرج. فرقنا الدنيا كلنا فينا عندنا هم، وكلنا علينا دين، وكلنا في بيته مصيبة، وكلنا عنده مريض. والله إن الأبواب لموصدة في كل مكان، ما أصدت الأبواب إلا فيه مكروبين، فيه مرضى، فيه مهمومين، فيه معيونين، فيه مديونين، فيه ولا لا يا أخوان؟ حتى الغني ولو أغلق بابه ويملك 1,000 مليون تلقاه مكتئب، يرقى بالرقية ويأكل أقراص الاكتئاب، ومهموم وخايف من بكرة، وخايف على ثروته من الرحيل، وخايف إذا رحلت لا تعود. كل الناس يريدون الطمأنينة، وكل الناس يحتاجون الصبر. ولذلك الصبر في جميع مسارب الحياة. ولذلك الصبر كما قال العلماء له 3 منازل: صبر على طاعة الله وهو أشرفها، وصبر عن معصية الله وهو بعده، وصبر على أقدار الله المؤلمة. وبعض الناس لا يعرف من الصبر إلا الصبر على الأقدار. يقول صارت علي حادث، انقلبت سيارتي صبرت، مات أبي صبرت، مات ابني صبرت. نعم، هذا من أشرف أنواع الصبر. لكن أعظم نوع من أنواع الصبر
أن تصبر على طاعة الله. ولذلك بعض الناس ابتلوا بالنعمة فما صبروا، وبعضهم ابتلوا بالمرض وصبروا. لما ابتلوا بالنعمة؟ ما تلاحظون قبل الأسهم وقبل البيع والشراء كان الناس في يقين وفي استمرار وفي طمأنينة. بعضنا كانت صلاته عظيمة جميلة، يتصدق على الفقير وما في جيبه إلا 10، أعطى 5 وأبقى 5، تجد فيه رحمة. لما زاد ماله، لما انسكب عليه المال من كل طريق، ترك صلاة الفجر، قصر في اللحية، قل الذكر، شح بالمال، قطع الرحم. إذن أنت ابتليت بالنعمة فما صبرت، ويوم كنت فقير ما أجمل حالك وما أجمل حياتك. إذن بعضنا يصبر على الأخذ ولا يصبر على الإعطاء. وابتلاء الله لأهل الإيمان أحيانا يكون ليس بالأخذ، قد يبتليك الله بالإعطاء، يعطيك أبناء فيشغلونك عن صلاة الفجر، توقظهم ثم تصلي بجوارهم. يعطيك المال فتساهم في بنوك محرمة فتحارب الله بالمال، لو ما عندك مال كان مرتاح من المساهمات كلها. يعطيك الله زوجة وتبحث عنها لأنها ذات جمال وتنسى الدين، فيعذبك الله بجمالها، كل يوم مطلع العيون ومحنية اليدين ومباخة عطر، وأنت تلاحق وراها يا مرة تستري، وإذا التفتت إليك قالت ولا كلمة، تسكت. يبتليك الله بالإعطاء أحيانا. ليس دائما الصبر بوابة الأخذ، الله قد يأخذ منك لأنه يحبك ويعطيك لأنه يبغضك. أعطى قارون وما أعطى محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام. قارون خسف الله به وبداره الأرض، نعم، ومحمد بن عبد الله خير من وطئ الثرى بأبيه وأمي. لذا أنواع الصبر صبر على الطاعة. بعضنا قد يصبر على مرض السكر والضغط والكوليسترول وجلطة، بس ما يقدر يصبر على صيام الاثنين والخميس، لا يصبر على الصدقة من ماله، لا يصبر على صلة رحمه، لا يصبر على حفظ القرآن، لا يصبر على الجلوس بعد صلاة الفجر حتى ارتفاع الشمس، ما يستطيع يصبر. يقول احمد والله أن صلينا الفجر. أنت الخسران ليس نحن، أنت الكسبان إذا جلست. لماذا ما يصبر على طلب العلم؟ تعقد لرياض من الرياض الجنات، علماء يأتون إلى جوامع المملكة، وهناك في الرياض علماءنا ومشايخنا، تجلس العالم تجد ما أمامه إلا 5. ليه؟ عالم من علماء الأمة قدامه 5، الباقين وين؟ اللي بلاي ستيشن، واللي يلعب ورق، واللي يشاهد كورة، واللي يتفحط، واللي رايح نايم، واللي يطعم، واللي معه الجوال، واللي داخل في النت. هل ما أشغل الناس أفضل من درس علمي تحف الملائكة أهله؟ لماذا ما جلس الناس؟ ما في صبر، لا صبر. ولذلك أحبابي إذا تحدثنا عن الصبر فإن الصبر 3 منازل: صبر على الطاعة وهو أشرفها، ما تغبطون اللي صلى الفجر. إذا عدنا طلعنا من لأعمالنا نلاحظ بعض كبار السن طالعين من جوامعنا جلسوا حتى ارتفاع الشمس ثم صلوا 2 ركعتين وقد قرأوا 3 أجزاء، سبحوا. لماذا لا نقرأ القرآن من رمضان؟ بعضنا لم يختم القرآن، ما صبر على الطاعة. إذن الصبر على الطاعة. الثاني الصبر عن المعصية، وانظر إلى حال الناس في الصبر عن المعصية. لاحظوا ماذا فعلت الجوالات الذكية وهي غبية، ماذا فعل اليوتيوب WWW ودخل مع الخائضين، ماذا فعلت الصور، ماذا فعلت. لماذا يحارب الله عبدا بمال الله؟ يعطيه مال ويروح يحاربه به، ويشكل جيش المحاربين لله، ويذهب بعض بني الإسلام من أهل التوحيد ومن أهل الصلاة يساهم في الحرام. لما؟ ما في صبر عن الحرام. ليه تشاهد المرأة التي مرت؟ طيب أنت مريت ليه التفت؟ طيب أنت هي امرأة ليه تلتفت؟ من اللي لف راسك؟ الله يجزاك خير. مع عدم الصبر عن معصية الله. نجلس في المجالس ويتكلم واحد فلان ما في خير، اللسان يبدأ يحكك، والعسل من الشيطان، غيبة غيبة غيبة، ثم ينطق ونترتكب كبائر من كبائر الذنوب. لم نصبر عن المعصية. إذن أحبابي البعض منا يحتاج إلى أن يوطن نفسه أن يصبر عن معصية الله. الثالث الصبر على أقدار الله. وبعضنا يخرج من الطبيب، ماذا قال الطبيب؟ فيك سكر يا أبو فلان. وش واقع إذا قال فيك سكر؟ تقول الحمد لله جعل الله لي مرضا يلزمني أصبر عليه، بصبري عليه يكفر الله به ذنبي، فلا هو مرض يقعدني ولا يوقفني،
إنما أتصالح معه، فكلما أكلت قرصا أو ضربت إبرة كفر الله مني من خطاياي. لك الحمد على موهبتك. المرض موهبة، المرض عطية، المرض هدية، المرض نعمة، لكن للقلوب التي لا تتضجر. ما يصيب المؤمن من هم ولا غم ولا وصب ولا نصب، حتى الشوكة. يا أخي الشوكة عجوز قال لها ابنها وهي تضرب الأنسولين، تضرب في الصباح وفي الليل تضرب الأنسولين، قال يا أماه هنيئا لك. قالت أي هنيئا لك، ما صرنا ناكل سكر وصرنا تعبانين ويضطرب السكر ويرتفع وينخفض، وخرقت هذه الإبر يا بني، خرقت جسدي، أي هناءة لي وأي مباركة. قال إذا كان الله يقول الإبرة الشوكة إذا دخلت في جسد إنسان فاحتسبها كفر الله بها من خطايا. ويمكن عمرك 40 سنة ما أصبت بالشوكة إلا مرة ولا لا، أو مرتين في السنة كلها أو في العمر كله شوكة. صاحب السكر صاحب الأبر هذا في اليوم شوكتين، يعني بإذن الله إذا احتسب لا يوجد لديه ذنب إذا أقبل على الله.